أخبارك؟ توبي إلى الله يا نفسي وخليني، لا تسرفي في من وقع السكاكين. توبي إلى الله يا نفسي وخليني، لا تسرفي في من وقع السكاكين. توبي فقد جرحت الدنيا كآخرتي، ونشفت رمقا ما عاد يرويني. وحسب كل امرئ إن حان موعده بأن يوارى بأحجار على طيني، ودونه القبر والأهوال تابعة، ضيق يضيقه سيل الثعابين. إلا الذي افترست دنياه آخرة، أعدها سلفا دينا على ديني. يا نفس والنفس أقسى من أعاتبه، يا نفس والنفس أقسى من أعاتبه. قد ضقت ذرعا وسيف العمر يفريني، ما لاتخذتك خلا دون معرفة، بأنك الخير في ظن المجانين. يا علة القلب كفي عن منازعتي، يا علة القلب كفي عن منازعتي. فضامر القلب لم يبقى ليبقيني، ما لي إذا قلت قد أصلحت آخرتي. نصبت لي مسلكا وعرا تنحيني، أم أخذ في أم ضعف لناصيتي؟ أم أنك خلقة من بدء تكويني؟ هب أنك في الورى خلت ذاكرة، وبارتحالك كم أبكيت من عيني. ودونك الناس تنعى نعي ثاكلة، تسائل البين من حين إلى حين. فهل تخالين ما زينت ظاهره، أن يكتم السر عن خزي بمدفوني؟ تالله ما صدقت تلك الظنون، وما كانت مفرا لك من حر سجيني. عشية المرء لا شيء سوى عمل به يمني بأن يغدو بلا دين. يا قاضي الدين والمديون ذو وجع، يا قاضي الدين والمديون ذو وجع، إلا إذا بات صدقا غير مديوني. أتيت من برك السامي على وجل، فضاع في وجلي ما كان مضموني. أتيت أكتب عن عيد الغدير، وما حسبي بأن يرتقي شعري وتلحيني. ولست آت بذكر فيك غايته، مدحا بشاردة أو محض تلويني. فكل مدح قليل فيك أكثره، ولا أخال لسان العرب يجزيني. الضيغم الفذ في بأس إذا احتدمت، بيض الوغى والعدا مجرى فراعيني. والباسم الثغر بكاء إذا حملت أسفارها الشمس في ليل على هوني. عذرت فيك محبا مرعوى فرأى ترابا عليك لا يجثو لتثميني. وآخر ما رأى في العيش غايته، إن كان رسمك فيها غير مقروني. أطوعك الشمس تأتي دون مطلعها، بل حسبها الشمس رهن الكاف والنون. أبا المناقب والتأريخ وأسفي، أرذاله غيبت حقا بتوهيني. أبا المناقب والتأريخ وأسفي، أرذاله غيبت حقا بتوهيني. ذهبت أستقرئ الأحداث ماضيها، وعدت أعذر شنآن البراذين. ذهبت أستقرئ الأحداث ماضيها وعدت أعذر شنآن البراذين. فشانئيك أبا العليا لهم نسب بمضرم النار في دار الميامين. وهم إلى الآن تغلي في حشاشتهم آثار سيفك في بدر وصفيني. أبا الحسين ولا شك لذي فطن، أبا الحسين ولا شك لذي فطن، بأنك الدين معلوم البراهين. أبا الحسين ولا شك لذي فطن،
بأنك الدين معلوم البراهين. والسلام عليكم.